بنتي يا لهلوبة انت قروبة واسر في امي جمالك، لا مش بني ادمة ده انت ردمة عن الكل محدش طال، شغلة اللي شافوك انت ملوكي ومحدش شاغل بالك، بس انا جدعنة وانت حنينة البقرب مني وجالك، ارجع يا زمان وري الخرفان شوف مين فينا كان واد جنتلمان وما فيش منه